السلام عليكم ومرحبا بكم وصفة جديدة وفيديو جديد. وصفة تاع اليوم مالحة على غير العادة، ماشي حلوة كيما مالف. وصفة توجدوها ليه طبق رئيسي ولا طبق ثاني انتم وكيفاش بغيتو تحطوها على الطابلة تاعكم. نبداو بسم الله على بركة الله. هنايا عندي 3 حبات تاع دنجال، راني ديجا قلعت لهم كاع هذيك الجلدة الكحلة تاعهم. ثم الا بغيتو تقلعوها قلعوها، لما بغيتوش تقلعوها ما تقلعوهاش عادي، هذا الشيء يرجع ليكم. فانا كيما راكم تشوفوا غسلتهم غايه، قلعت لهم هذيك الجلده كيما قلت لكم، وراني نقطع فيهم هكا شرائح طويله. هنايا انا الحبات اللي راهم عندي راهم صغار، ما همش من هذوك الحبات اللي يجوا كبار بزاف ولا يجوا شرائح تاعهم طوال. فمن بعد كي يطيب غادي تشوفوهم باللي الحجم تاعهم قليل شويه. هنايا بعد ما قطعتهم كاع كيما راكم تشوفوا، نجيب لهم الملح ونملحهم، نزيد ندير لهم شويه تاع فلفل اسود ولا حبه كحله كيما تبغوا تسموها، ونخلطهم غايه وندي نشويهم. هادو ما غاديش نقليهم، انا غادي نشويهم. نتوما بغيتو تشووهم في المقله ولا انا جبت لهم هذا المريل الكبير ندهنه بالزيت، نحط حبات القطع هادو تاع الدنجل كيما هكا، ونبدا بالفرشات وندير لهم الزيت كيما راه موضح في الفيديو، ونبدا نقلب فيهم بالوحده بالوحده، نقلبهم هكا باش يطيبوا لي. كل ما نقلبهم ندير لهم الزيت، ما نخليهمش حتى يتحرقوا ولا يشيطوا. مره على مره نقلبهم، النار تكون متوسطه، ما قاع قليله حتى طافيه، ما قاع مطلوقه اللي غي يتشوطوا ما يطيبوش بالخف. كيما راكم تشوفوا ندير لهم الزيت ونبدا نقلب فيهم. هنايا راهم بداو يدخلهم الطياب. هذه الطريقه ما تاكلش تكون بزاف الزيت وما يجوش مزيتين بزاف. هنايا بعد ما طابوا كيما راكم تشوفوا نجيبهم نحطهم على ورق ماس باش كاع هذاك الزيت يروح لي منهم. ما نكمل كاع الحبات تاع الدنجال اللي عندي، نجيب في المقله الحشو. هنايا عندي مغرف تاع زيت مع مغرف تاع مارغرين، حبه بصل قطعتها مربعات، هنايا كفته تاع دجاج وكفته تاع اللحم. غادي نخلطهم مع بعضهم، راهم كميه قليله كميه قليله، يعني ماشي حاجه اللي كبيره بزاف. نقلي هذيك البصله غايه مع الزبده والزيت، ونزيد لها قرصه صغيره تاع سكر باش تتكرمل لي بالخف. ما غاديش نستناها حتى تتكرمل لي غير على راحتها، غادي نزيد لها قرصه تاع سكر باش تتكرمل لي وتدي لي هذاك اللون الذهبي الشباب. كي نحس بها تكرملت عاد نزيد عليها الثوم. هنايا انا راني درتها كيما شفتوا قطع كبيره. ثم بغيتو ترابو رابو، ما بغيتوش ديروا كيما هكا يعطيكم البنه. نجيب هذيك الكفته تاع دجاج مع تاع الغنم نخلطهم مع بعضهم ونخليهم مع هذيك البصله حتى يتقلوا، حتى نحس منهم راحت كاع البنه تاع العجين والبنه تاع النيا. اللي يقولوا لي باللي الكفته تاع دجاج مع تاع اللحم ما طيبش، لا خلوها على غرضها نار قليله فطيب لكم. بالنسبه لي باش غادي ندير ما نكثرش بزاف، ملح زنجبيل وفلفل اسود وقزبر ولا معدنوس، هذا ما كان ما تكثروا فيها ما والو. اذا كانت عندكم توابل الدجاج ولا توابل اللحم زيدوا، الا ما كانش عندكم ديروا غير هادو صايي وكتافيو بهذا القدر. هنايا بعد ما يطيب نقلعهم في نفس المقله، غادي نجي نخدم لاصوص طوماط. هنايا عندي كميه تاع 2 مغارف ولا تاع زيت، درت عليهم هنايا 2 سنينات تاع ثوم قطعتهم هكا عادي، نقليهم غايه. ما لازمش يتحرق الثوم، اذا تحرق لكم الثوم ما تجيكمش نتيجه مليحه. نجيب عليهم مغرف كبيره تاع طماطم مصبره، نقليها حتى تروح لي منها هذيك القروسيه. عاد نجيب الطماطم تاع الحبه. انا حبه هنايا ما على بالكم الطماطم تاع الشتا راها تجي شويه بيضه، فكيما شفتوا هذيك الحبه مش حمراء كاع بزاف. ندير هذيك الحبه تاع الطماطم ثاني هي نخليها تتقلى مليح مع الثوم والطماطم المصبره. نزيد الملح ونجيب الماء. عفوا شوفوا، زدت الملح، زدت الورقه تاع الرند، زدت فتيته تاع السكر قرصه باش تروح لي قروسيه تاع طماطم، زدت فلفل الكحل وزنجبيل، هذا ما كان مع القزبر.
هنايا نخلطهم، تدخل لي فيهم التقليه تاع الطماطم. عاده نجيب الماء. بالنسبه للماء درت نص كاس ماء تاع دافي، ونخلي هذوك المكونات مع بعضهم يتقلاو لي غايه ونطفي عليهم. هنايا رانا كملنا. نجو للمرحله تاع المونتاج. هذا الدنجال، هذا الحشو بعد ما طاب زدت عليه شويه تاع الزيتون. فرماج رابي انا استخدمت تاستي جاي لومبالاج تاعها احمر يذوب غايه. هنايا غادي نزيد عليها واحد مغرف صغيره كما راكم تشوفوا تاع الصلصه الجزائريه ثاني بنتها شابه، ونخلط كاع المكونات مع بعضهم. شوفوا كما قلت لكم الحبه تاع الدنجال انا ماهيش كبيره بزاف. شوفوا درت كميه قليله تاع حشو وندير عليها الفرماج، ونبدا نرولي فيها كما راهو موضح في الفيديو. حبسوا هنا كما راكم، روحوا كاع ديروا لي جيم وخلوا لنا تعليق محفز ولا دعاء تؤجرونا عليه باش هكا تطلع القناة ويطلعوا الفيديوهات تاعنا في محركات البحث. نخليكم تشوفوا مع الصورة. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا مغني. هنا كما راكم تشوفوا هذه كميه تاع الدنجال اللي عندي جاتني غامكه متوسطه. شوفوا الكميه تاع الحشو اللي بقات لي، غليت لها حبه تاع بطاطا، زدت عليها 2 مغارف كبار تاع جبن طري. نخلطهم كاع مع بعضهم، هما اللي غادي ندير بيهم الحشو تاع الديول. فما تدسوه ما والو. اذا كان عندكم ديول ديروا به ديول ولا مملحه واحده اخرى ولا انتما واش بغيتو. نجيب هنايا النص تاع الحبه تاع الديول كما راكم تشوفوا. ندير انا درتهم هنايا السيجارات، مبغيتش نديرهم صامصه. نجيب كميه تاع الحشو ندير عليها فرماج رابي ثاني هي، ولا اللي كان عندكم هذاك الفرماج تاع الساندويتشات ولا اللي كانت عندكم ديروها، ولا حتى تاع المثلثات عادو. ونبدا نرولي فيها كيما هكا. ونجيب هنايا هذا الباتيكس الغذائي، الفارينة مع الماء فقط، نخلطهم ونديرهم هكاكا غير يلصق لي هذاك العجينه تاع الديول، ما يخليهاش من بعد تتحلي في المقله. هذه حبه واحده اخرى باش تشوفوا مليح كيفاش راني نرولي فيها وندير فيها كيما البوده. هذا الكغاتا تاع الدجاج وهذو الحبات تاع الديول كانوا الساشي اللي قاعده لي منها غير 6 حبات. نديرهم قبل ما ندخلهم يطيبوا. ندير على الدنجال هذاك لاصوص طوماط اللي كنا ديجا خادمينها. ديروا كميه مليحه تاع لاصوص طوماط باش من بعد كي تولي تتجمر لكم في الفرن ما يجيش هذاك الدنجال مزيت بزاف ويقهمكم، تجي فيه بنه تاع لاصوص طوماط وكاع المكونات المخدومه بها. نزيد عليها من الفوق من الوجه كميه مليحه تاع الفرماج رابي. لا عندكم موتزاريلا ديروا، ولا لا عندكم هذاك تاع الساندويتشات المربع ثاني ديروا. ما تتقيدوش غير بواش انا كان عندي هنايا هذاك التاستي كيما قلت لكم اللي جاي لومبالاج تاع احمر، فدرت منه ودخلتهم يطيبوا من الفوق شويه قيس ما يذوب لي الفرماج. كيما راكم تشوفوا هذه النتيجه النهائيه. الفرماج ذاب الله يبارك. هذاك الدنجال جاء طايب فيه بنة لاصوص طوماط، جات بنته بزاف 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 شابه. هذا كان فطور تاعنا، رافقته مع لوبيا موشطو كنا قليناها، درناها بالبيض قليناها. وهذا الديول شوفوا كيفاش جا الله يبارك. طيبوه على نار راكم سمعتوا القرمشه تاعه كيفاش داير. الحشو الداخل ثاني جا الله يبارك مرمد. هذاك الفرماج ذايب، جات بزاف بزاف شابه. ما جاش هذاك البوراك اللي يجي طري ويبان باللي شغل مذابل. هنايا لون ذهبي. ما تكثروش عليه النار، ما تقووهاش بزاف هكا باش يعطيكم نتيجه بزاف هايله. ولو مره على مره قلبوه حتى يعطيكم هذاك اللون الذهبي الشباب. بهذا نكون وصلنا لنهايه الفيديو. نتلاقاو في فيديو اخر في وصفة أخرى. ما تنسوش جيم على لا فيديو، اشتراك في القناة. نقولكم تهلاو بزاف في رواحكم. وصفة أخرى. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، سلام. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر،
سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر. لما يكسر